ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ هناخد letters and sound الحروف، يعني ناخد الحروف واصواتها. تعالوا بينا نبتدي. اول حرف عندي A، sound ال A B، sound ال B ب C، sound ال C ك D، sound ال D د E، sound ال E F، sound ال F G، sound ال G ج H، sound ال H ه I، sound ال I J، sound ال J ج K، sound ال K ك L، sound ال L ل M، sound ال M N، sound ال N O، sound ال O B، sound ال B ب Q، sound Q كوا R، sound ال R S، sound ال S T، sound ال T ت U، sound ال U V، sound ال V W، sound ال W و X، sound ال X Y، sound ال Y ي Z، sound ال Z ز دي الحروف واصواتها. طيب في حاجة عندنا ان احنا ممكن ندمج حرفين مع بعض. تعالوا كده نشوف. احنا خدنا الساوند الاس لوحدها وساوند الاتش لوحدها ها. طب لو جينا دمجنا اس اتش مع بعضها هنطقها حرف الشين يبقى ساوند الاس اتش على بعضها حرف الشين طيب السي اتش خدنا ساوند السي لوحدها ساوند الاتش طب سي اتش على بعضها البي اتش خدنا البي لوحدها وخدنا الاتش لوحدها. طب الاتنين دمجناهم مع بعض البي اتش بتتنطق حرف الف. التي اتش ممكن انطقها ذال وممكن انطقها ثاء. طب وقتين قالك التي اتش انطقها ذال لو جه بعد التي اتش حرف الاي او الاي او الاو. يبقى حرف التي اتش لو جه بعده اي حرف من التلاتة دول انطقه ذال، غير كده هنطقه ثاء. زي كلمة فزر FATHER اللي جه بعد التي اتش حرف الاي يبقى هنطق التي اتش ذال. طيب وقت انطقه ثاء مثلا زي كلمة ثرو يرمي التي اتش ار جه بعدها ار جه حرف من الحروف دي بعد التي اتش لا يبقى انطقه ثاء. طيب الكي اتش خدنا ساوند الكي لوحدها وخدنا ساوند الاتش لوحدها. طب لو دمجنا الاتنين مع بعض يبقى بحرف الخ كي اتش خ.